ب 100 يشري l'auto، ب 150 ما تقدرش تشري l'auto. السوق راه ولا محال، السومه محال. Spark 2009 ب 140 مليون، Spark 2011 عاطينه 160 مليون. Atos اللي ماشي مصنفه كاع عالميا، الواطه ما كانش كاع عالميا، ماشي مصنفين باللي عندهم الواطه. حنا عندنا راه دير 160 مليون، و160 مليون راه دراهم على الزوالي. راه باش تلم 160 مليون 3 سنين ما تلماش، يولي حلم الزوال الاخر، الانسان يولي حلمه l'auto. L'auto راه من اتفه الامور عند الناس. الصينيين طيشوها l'auto ولاو داروها حاجة زياده، والالمانيين، وحنا عندنا ولات راه حلم، مازالت حلم. والوطن l'auto من 99، من 2000 راه ب 120، 150. ما كانش l'auto 120 تمشيك l'auto، ما كانش 120. فوق الزوالي 200. عندنا 406 2001 عطاونا 170. ومازال ما تبيع ولا بغيت تبيع ولا تفاهمت ولا؟ ما زالت شويه، ان شاء الله. غاليه، نقول لك صراحه، malgré l'auto هي غاليه، شاريين غالي ولا غالب غاليه. انا ثاني ما نجمش نقرط نولي اللورا ب 30 ولا ب 40 على خاطر ما عنديش من العوضه. كون جا كاين ال matériel دروك نبيعها له، نقلب نبيعها له ونروح نجيب حاجة اخرى. Doblò راه يدير 290 في la maison، هاني كنت نساوم فيه 360، 366، ما كانش تحت 360. الوفرة ما كانش، كاين غير Doblò، الناس كاع راه تروح لل Doblò. خا اعطيني Kangoo، اعطيني Partner، ننسى ال Doblò، نروح نشري من جهة اخرى وما نروحش نشري ب 366. انا محتاج Doblò، انا عندي معام وانا marqué ما لحقنيش، نولي نزيد 60 مليون ونروح نشري، نخدم وما نروحش نهلك روحي.